بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا إن هذا لهو الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى
لا يحرمنكم سليمان وجنوده وهم لا حتى لا يحرمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر التي أنعمت علي وعلى والدي ولن أعمل صالحا. ما شاء الله. وأن أعمل صالحا ترضاه
أم كان من بسم الله الرحمن الرحيم علم خلق الإنسان وأقيموا